جمال، إثارة ومنافسة. Miss Europe World 2018. 37 صبية من أجمل صبايا الدول الأوروبية رح يتنافسوا على لقب Miss Europe World 2018. حدث جمالي عالمي. وضيفة السهرة الفنانة شيراز. شو بعمل بهالقلب لو في ما حسيت. صبية وحدة بس رح تربح وتكون Miss Europe World 2018، السبت 10:30 المساء على MTV.